الكورتيزون هيضرك لو استخدمته فترة طويلة، لكن لو استخدمت يومين 3 مش هيأذيك الأذى اللي أنت ممكن تسمعه عن الكورتيزون، إنه بيضعف المناعة وبيجيب أمراض وبيزود الوزن والكلام ده كله. يبقى احنا اتفقنا دلوقتي إنه لازم ولا بد إن احنا نشخص المرض قبل ما ندي أي علاج، وما نديش مضاد حيوي إلا ما يكون فيه ميكروب أو بكتيريا. طب هل في دواء كحة موجود في الصيدليات من الآخر كده هيبقى أحسن حاجة تعالج أي نزلة برد أو أي كحة؟ في أدوية كتير جدا في الصيدلية، أشهرها هو أدوية الطارد للبلغم، أوبليكس، أوزبكت، الأدوية دي. لكن أنت لو عايز دواء للكحة مناسب ليك أو لأطفالك، ممكن تستخدم حاجة اسمها برونشيكا، مشهورة جدا، أعشاب طبيعية ما فيهاش أي ضرر. ولازم تستخدم موسع للشعب الهوائية زي فنتولين شراب أو سالبوفنت. دي الوصفة الأفضل لعلاج الكحة العادية. لو الكحة وصلت لالتهاب شديد في الشعب الهوائية، ممكن تستخدم أقراص سوليبريد أو تستخدم بريتسول شراب، أي واحد منهم، فترة لا تزيد عن 5 أيام. ممكن تستخدم حقن الدكسة اللي هي كورتيزون بالمناسبة، كل 12 ساعة لمدة 3 أيام على الأقصى، يعني أقصى حاجة. الأفضل يبقى يومين بس. دي روشتة علاج نزلات البرد والكحة والنزلات الشعبية. هتلاقيني كررت كلمة نزلات برد في اللايف كتير، مع ان انا معترف ان مفيش حاجة اسمها نزلة برد، ولكن ده التشخيص اللي عند الناس، اللي الناس تعرفه. فاحنا بنقول المعلومة الدارجة يعني. تاني، البرد لا يسبب نزلة، ولكن هو بتسبب ان ضعف مناعة جسمك في مواجهة الميكروب، سواء فيروس او بكتيريا او خلافه. يبقى انت كده محتاج كورتيزون في حالة الاحتقان في الصدر والتهاب الشعب الهوائي، وقلت لك اسمائه. ومحتاج مضاد حيوي لو نزل مخاط اخضر من الانف وتاكدت ان فيه بكتيريا او ميكروب. المضاد الحيوي بقى يختلف من حد للتاني على حسب ان كان طفل ولا كبير. انا هنا بديك روشتة التشخيص مش الدواء. بقول لك امتى يبقى ميكروب وامتى يبقى فيروس، وتاخد علاج ايه في حالتين. اخر حاجة، بالنسبة للاطفال، احنا في كارثة كبيرة جدا. الأطفال ما كونتش مناعة لمعظم الفيروسات. الأطفال اللي عمرها 2 أو 3 ما كونتش مناعة لمعظم الفيروسات اللي موجودة الطبيعية، اللي بيكون لها مناعة، بسبب إن هم كانوا محبوسين في الكوفيد واللوك داون اللي احنا كنا فيه. وبالتالي أي فيروس بيجي لهم دلوقتي بيعمل لهم أزمة حقيقية، لأن جسمه ما كونش مناعة. بيروح للدكتور للأسف، معظم الدكاترة يعني تدي مضادات حيوية وكورتيزون بشكل كبير جدا، وبالتالي مناعة الطفل بتضعف أكتر. انت ممكن تشتغل على الطفل بانك تديله سوائل دافيه وتبعده عن السكريات. الطفل الكحه بتزيد عليه مش الطفل بس، اي حد لو اكل حاجه فيها سكر او شوكولاته او حلويات بيزيد عليه الكحه بشكل كبير جدا. يبقى اول حاجه احدد نوع المتسبب في النزله، سواء بكتيريا او فيروس، وعالجه على هذا الاساس. الحاجه الثانيه، احاول قدر ما استطيع ان انا ادي للطفل بتاعي سوائل دافيه وابعد عنه السكريات. اخر حاجه، عشان تحسن مناعتك بشكل عام، مش هتروح تاخد فيتامين سي وزنك من الصيدليه، لا. حسن التغذيه، تنوع التغذيه، هو ده سلاحك في تحسين مناعتك. مطلوب منك انك تاكل اكتر، مش اكتر في الكميه، انواع اكتر، لان ربنا سبحانه وتعالى خلق التنوع ده علشان يديلك مناعه اكتر ضد معظم الميكروبات والفيروسات. الناس اللي عندها ضعف مناعه على فكره معظمهم بيبقى سوء تغذيه، والله العظيم معظمهم، خصوصا الستات بقى عندهم نقص في الكالسيوم وفيتامين د بسبب سوء التغذيه وهم في سن المراهقه او هم اطفال، ودي بتعمل كارثه بعد كده. فحسن التغذيه وتنوع التغذيه هو اللي ممكن يديلك مناعه. غير كده كل الادويه دي اكل عيش يعني حاجات بتتباع وخلاص، مفيده وكل حاجه، بس مش دي الاساس، وعايز تستخدمها فتره طويله عشان تديلك نتيجه. اخر حاجه، انا عملت اللايف ده بس فقط عشان اوضح لكم ان الفتره دي الكحه بتلزق شويه، بتطول شويه، فطبيعي انك تصبر شويه. ده مهم جدا، مش اي شويه تعب او كحه اجري على الدكتور واشتغل بقى بمضادات حيويه وكورتيزون، والاقي في الاخر النتيجه ان مناعته ضعفت. ان شاء الله اشوفكم على خير. ما اعرفش بقى في لايف جديد، انا بس حبيت اطلع كده بسرعه اتكلم في الموضوع ده. سلام.